الاغلبية ديال الناس كيسمعوا التجارة الالكترونيه، كيسحبوا صافي غادي يبداو يبيعوا ويشريو في واحد ال produit باش انهم كيتسماو كيديروا التجارة الالكترونيه. ولكن كاين تقريبا، شنقول لك، الضعف او ال triple ديال الناس اللي خدامين في المجال بصفة عامة ديال التجارة الالكترونيه، ما كيبيعوا ما كيشريو produit، خدامين مع الناس اللي كيبيعوا ويشريو les produits. donc هما، حيت دابا في التجارة الالكترونية شنو كتحتاج؟ كتحتاج store، كتحتاج créatif، كتحتاج سكريبت، كتحتاج la voix off. donc هاد الناس هادو، حتى بالنسبة اللي بغيتي تبراندي، دير ال brand ديالك، كتحتاج l'emballage، كتحتاج les étiquettes، les sachets، بزاف الغرق ديال الحوايج. donc هذاك اللي كيبيع ال produit، هذاك راه غير الا واحد النسبة قليله من ال processus ديال التجارة الالكترونيه. كاين la livraison، كاين ال confirmation، كاين بزاف الحوايج، وهادو مجالات اللي ممكن انت تعلمهم وتبدا خدام فيهم. دابا كاين الانسان كيبقى يضيع الوقت بزاف، باغي يلقى واحد ال produit باش انه يبدا يبيع ويشري فيه، باش انه يبدا يربح فلوس، وهذاك ال produit يشوف واش غيبقى خدام ليه ديما او لا ما غيبقاش ليه خدام. بالعكس، الا تعلم واحد المهارة وبدا كيميتريزيها مزيان ولات عنده خبره في هذيك المهاره، غيبقى خدام بها ديما. حيت دابا ال design ما عمرو غادي يموت، ضروري خص ال design، ال création ديال les sites web، ضروري خصك les créations، وهذا الشيء راه خاص انسان هو اللي صايبو. عارف بزاف الناس غيقول لي AI روينا، الذكاء الصناعي. شوف، انسان، البشر ضروري كيبقى عنده واحد الدور في الحياه، ضروري خصو يدوز من المرحلة ديال البشريه. الذكاء الصناعي معاك، كاينين شي حاجة اللي غيديرها لك وغيحل لك المشكل، ولكن كاين بزاف الحوايج اللي خاص الانسان يديرو. لهذا التجارة الالكترونية كاين بزاف المهارات اللي ممكن تتعلم وتبدا تقدمهم على شكل خدمات لهذوك الناس اللي كيبيعوا ويشريو les produits، وانت غتبدا خدام معاهم في ال processus ديال الخدمة ديالهم. ما غتحتاج لا راس المال، ما غتحتاج حتى شي حاجه، غتحتاج غير المهاره تتعلم. كنتي باغي تربح الوقت، راه مثلا ال design غتشوف اللي غيدير لك formation design، مثلا création site web غتشوف شي école تقرا فيها ال création site web. عطا الله ما يدار. donc ما تبقاش رابط راسك بواحد ال produit، خصك ضروري واحد المنتج باش انك تروج ليه، باش انك دير تجارة الكترونيه. وكذلك راه اي domaine، راه مثلا ملي كنقولوا القهوه، راه ماشي بالضروري خصك تمشي تكري محل وتحل القهوة باش انك تسمى راك خدام في المشروع ديال القهوه. راه ممكن تكون بارمان، تكون سرباي، تكون كتبيع القهوه، كتجيب انت ديك القهوه، تكون كتبيع الكراسه، كتبيع الطوابل. donc راه شي مرتبط بشي. راه ال domaine راه ماشي هو خصك دير هذاك الشيء بالضبط اللي كيدير واحد الشخص. راه كاينين بزاف الحوايج اللي عندهم علاقة ب les domaines، ممكن انك تعلمهم وتربح فيهم فلوس باسهل طريقه. ما غتشري produit، ما غتضيع في produit، ما والو. عندك مهاره، كتصايب واحد مثلا واحد design، كتبروبوزي عليه، كيخلصك فيه. راه كاين بزاف الحوايج كما قلنا، ال design، création ديال les sites web، كاين ال motion graphic، كنعني ب les vidéos، les créatifs، كاين la voix off. كاينين غير دريات كنعرفهم انا، مشاو بقاو كيتعلموا، كيقادوا في اللهجة ديالهم، كيتدربوا في les audios والمسائل، ولاو كيديروا تما la voix off، كيبروبوزيو les services ديالهم. confirmation كذلك، الدريات كاين اللي كيديروا confirmation 5 دراهم، 10 دراهم، او غير من الدار خدامه كدير la confirmation. donc راه كاين بزاف ديال les domaines اللي عندهم علاقة بالتجارة الالكترونية اللي ممكن انت تبداهم بلا راس مال، بلا والو، غير خصك تتعلم وتعطيهم شوية الوقت وتصبر، حتى حاجة ما كتجي بالزربه. وهكا غتبدا تبروبوزي ديك الخدمات عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي، الانستغرام، فيسبوك، تيك توك، وغتبداو تجيب clients وغتبدا تخدم ليهم، وهكا كتكسب التجربة وكتطور من راسك، وفي نفس الوقت راك خدام. donc نتمنى الفكرة تكون وصلات. تلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، الله يعاونكم.